بكرة بكرة عربية عربية راجل راجل ست ست مية مية جامعة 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 شغل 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 وقت وقت أنا آسف أنا أسفة أنا آسف أنا أسفة رحلة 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 سعر سعر سؤال سؤال ابن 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 الجو الجو صعب صعب شمس شمس طماطم طماطم 12 12 سهل سهل وحش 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 خضار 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 مطار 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 طيارة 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 مستشفى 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 أربعة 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 لبن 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 الجمعة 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 يوم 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 مطبخ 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 ورقة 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 قاموس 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 شعر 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 أزرق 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 مشهور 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 فين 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 فيلم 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 بابا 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 فستان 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 قبل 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 مدينة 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 كتاب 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 مهندس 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 كلمة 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 امتى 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 البيت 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 شاي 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 حاجة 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 العالم العالم العالم